السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يلا بقى نبدأ في القصة على طول من غير تضييع وقت. وقالت لها: إذا أردت أن تصبحي من البشر يمكنني أن أحقق لك أمنيتك، ولكن مقابل أن تعطيني صوتك الجميل. فوافقت إريال حتى تتمكن من رؤية حبيبها، وفعلا تحولت لإنسانة. ولكن بمجرد حدوث ذلك أصبحت لا تعرف السباحة، فساعدها أصدقائها سيباستين وفلوندر للصعود على السطح. جلست الأميرة إريال تحت شجرة وهي ترتدي قطعة من سارية السفينة، فرآها الأمير إريك وأعجب بها كثيرا، وتساءل في نفسه: يا ترى هل تكون هذه الفتاة التي أنقذتني وأخذت تغني إلي حتى أفيق؟ اقترب إريك من إريال، ولكنه اكتشف أنها لا تستطيع الكلام، وهنا فهم أنها ليست من يبحث عنها. ولكن على أي حال فقد دعاها إريك لتعيش معه في القصر الملكي. فرحت إريال كثيرا وذهبت مع إريك إلى القصر. كده يكون خلص الجزء الأول من القصة، وانتظرونا إن شاء الله في الجزء الثاني من القصة. ولا تنسوا إذا أعجبكم الفيديو تدعمونا بزر اللايك والشير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.